الله الرحمن الرحيم. رسالة إلى أهل التكاتك والدراجات والسيارات الصغار والسيارات الكبار. نترجى منكم من تعمون واحد لا تعيب وتمشي. ما يصير تعيب وتمشي. ليش؟ احتمال الجزء بيروح تقدر تلحق عليه تعالجه. انت عبته ومشيت. هذا مو هذا ورا شوي من يموت وانت شردت. انت راح تحمل روحك يعني ذنب شرعا قانونا. تحمل روحك وتحمل اهلك وعمامك وعشيرتك. وتصعبها على روحك وعلى روح المقابلين وظل العالم هاي اللي تجاوي تظل تتوسل وراقده ورا الطرف الثاني. فهذا ما يصير. فعلي شنو؟ من تدعم لك واحد رجاكم توقف وتقول عمي انا شيله وانا اتكفل بيه واروح ابلغ بالمركز معه وابلغ كبيري ببركه الصلاه على محمد وال محمد.